كل سنه وانتم طيبين. بس انا كنت عايز اقول هو الموضوع مش موضوع نصيب او ان انت ممكن تاخد التاشيره او ما تاخدش التاشيره. اي حاجه في الدنيا ليها اصول، ليها ورق وليها ملف بيترتب كويس، وطالما الملف بتاعك بيترتب كويس، كشف الحساب كويس، سواء كان عندك بطاقه ضريبيه او سجل تجاري، سواء كنت انت موظف وعندك راتب بينزل كل شهر. انت بقى قبل كده لو انت كنت متابع ليا، اولا انت حياتي لشخصك الكريم. انا قلت يا جماعه اي حد بيفكر يقدم في على فيز السياحه لاي دوله بقى في الاتحاد الاوروبي في ال 27 دوله، قدم في الوقت اللي هو زي دلوقتي كده، يعني وقت فيه برد بيبقى الضغط على السفارات قليل وفرصتك بتبقى اكبر. ولو خدت رفض، حتى لو خدت رفض، روح قدم في سفاره ثانيه. اللي يقول لك اقعد 3 شهور و4 شهور، قول له انت ما تعرفش حاجه. انا قبل كده خدت رفض وانا كان معايا فيزا، يعني قبل كده انا كان معايا فيز كتير لاوروبا وخدت رفض، ورحت بعد اسبوع لسفاره ثانيه وخدت القبول. هو الموضوع فيه كوتا على حسب العدد.